وشنو هما les pinceaux اللي لازم يكونوا عندك كي تبداي تتعلمي ماكياج، وحنعلمك كل واحد من ال pinceau ات هادو واش ديري بيهم. واليوم راح نحكي لكم على فرش مكياج العيون. اول وحده هي فرشه الحواجب. هاد الفرشة نمشطو بها الحواجب، وتاني كي نديرو الجل دائما نمشطو موراه. هاد الفرشة هي فرشه تحديد تحت الحواجب بال concealer. هاد الفرشة تجي هكذا fluffy منفوشه، نحطو بها اللون الفاتح على الجفن العين. وفرشه كيما هادي تجي شوية معبزه صغيرة على الاخرى، نديرو بها ال shadow الغامق. وهاد الفرشات نرسمو بها ال cut crease، نديرو بها في الجفن المتحرك بال concealer. وهاد الفرشات نحددو بها الرموش السفليه، يعني نديرو فيها ال fard à paupières من تحت. وهاد الفرشات تشبه الاخرى برك صغيرة عليها، هادي نديرو بها ال highlighter تحت العين ولا مقدمه العين، يعني نخدمو بها ال highlighter. وهذه تكون رقيقه كيما هكذا ويابسه هكذا معبزه، هذه نديرو بها مقدمه العين البوز، نقدروا نرسموا بها الكحل الايلاينر. والمرة الجاية ندير لكم كامل تاع الوجه.